من كرامات أبا الفضل العباس، وبعضنا مولانا اللي مشاهدها وعايشها بعينه وبقلبه، سيد من السادة وهو من المراجع الأكارم، ألا وهو السيد بحر العلوم. طريق الزائرين من النجف إلى كربلاء، يمشي هذا السيد مولانا حال حال الزوار، اللي غاد يسمع موكب هلا بزوار أبو فاضل، هلا بزوار العباس عليه السلام، يقول قعد عندهم. انتبه على فرد قضية في هذا الموكب، انه الكل يوم ما ينادون بس باسم العباس، ما ينادون بغير اسم، يعني ابو السجاد، علي الاكبر، فلان كذا كذا، زوار الحسين، لا مولانا بس باسم العباس، خاص مولانا بين قوسين باسم العباس عليه السلام. يقول قعدت ضايفوني، ابو الموكب اجا قعد يمي، صاح له وليده اسمه فضل، بويا فضل جيب للسيد، خلي قدام السيد. قلت له يا عمي اكو فرد قضيه، وهاي القضيه بداخلي وانا اريد اسالك، انتم مش معنى يوم ما تنادون بس باسم العباس، شنو القضيه؟ قال له مولانا انا ما صير عندي ذريه، لا اولاد ولا بنات، لا أنا ولا المرأة، ما خلينا طبيب، القريب البعيد تعنينا له، ما خلينا باب من الأبواب ما طرقناه، ما اجتنا الذرية. يوم ما وقفت بنا السبل طرقنا باب أبو فاضل، رحنا لأبو فاضل قلنا له مولانا يا أبو فاضل احنا خدامك واحنا نخدمك واحنا كذا كذا، واحنا عندنا فرد مطلب انه نريد من الله الولد بجاهك. انطانا الولد، اجا الولد سميناه فضل، ونذرنا احنا هذا الاسم على ابو فاضل. الله عز وجل حببنا بهذا الولد، بس هو مولانا الوحيد عندك، ساعد الله قلب كل من فقد عزيزا على قلبه، اللهم لا تفجعنا بحبيب يا الله. لهناك الولد يكبر قدام عيوننا، ويا محلات الولد، بس يا محلات الولد إذا كان على خطى صحيحة، مو شقاء الأبويه، لا على خطى صحيحة. هناك تمرض الولد، عجزوا الأطباء عنه، حالته مستعصية. المرة قالت أم الفضل، قالت هسه احنا منين جبناه، منين طلبناه، من أبو فاضل، إذن أبو فاضل هو اللي يتكفل، دخل نروح لأبو فاضل هو يطيبه. يقول احنا بهاي الأثناء دخلنا على أبا الفضل العباس، بعدنا مولانا بالصحن الشريف قبل أن ندخل إلى الحضرة، ونحن بأثناء التضرع والدعاء مات فضل. شو نريد نحكي بعد، شو نريد نقول؟ مات الولد. يوم ما مات أنا قلت الحمد لله والشكر، بعد بكيف الله، بس هاي خطية المرة ما تتحمل، صبرها مولانا مو مثل صبري، ما قدرت تتحمل. يقول فنطقت بهذه الكلمة، أبو فاضل عذرا منك أبو فاضل من هاي الكلمة، إي والله أبو فاضل أنت اعطيتنا الولد ومنيت بي علينا وأخذته. يقول اللي غاد ونسمع الولد شخر مولانا فز، قعد شنو القضية؟ هنا سيدي سئله، قال له اي كمل، قال له لا هنا انا خلصت، تعال بويا فضل، تعال قاعد يم السيد كمل انت السالفة. يقول اجا هذا الصبي يا محلاته ويا محلى وجهه، يقول اجا وقعد قبالي، يقول نفسه هو الولد. قلت له عمو شنو اللي شفته؟ قال انا متت واخذني ابو فاضل وراح بي المن للحسين. قال له سيدي ابا عبد الله العالم يوم ما طلبوا هذا الولد طلبوه من الله باسمه والله انطاهم، وهسه الولد مات، وهاي امه تقول سمعتني كلمه كلش صعبه، انت منيت بي علينا واخذته شلون؟ قال القضيه ترى مو يمي وهذا عمره. يقول ذهبوا علما لامير المؤمنين، يقولوا انا وياهم
أمير المؤمنين أيضا نفس الكلام، قال لأبويا إذا الولد هذا ما يرجع لأمه، ما يرجع لقلب أمه، ما يرجع لأبو، أكو لقب من ألقابي أنا أريدكم شيلونه، هذا كون يحذف والناس تنساه. قال له شنو أبو فاضل؟ قال له أبو طلبة، كل الوادم يسموني أبو طلبة، وأنا هذا الولد إذا بعد هاي الطلبة اللي هم طلبوها وما رجعت لهم، أنا شلون بعد أرى وجه للوادم؟ يقول هناك مباشرة أمر الله عز وجل أن ترجع إلي تلك الروح. يقولوا فس هذا الولد كرامة لأبا الفضل العباس لقضاء حوائجنا حوائجكم. الصلاة على محمد وآل محمد.